صباح الخير البنات. المهم توصلت بلا كوموند ديال الشين وجيت دابا باش نبارطاجيها معكم ان شاء الله. ندخل دابا وغنوريكم لو ديتاي ديالها. نبداو على بركه الله البنات. غنوريكم ارتيكل باغ ارتيكل. المهم اول حاجه اللي حمقاتني بزاف وعجباتني بزاف كلشي فيها واعر. هاد الصاك هذا فوالا، هذا غنخليه غير لي ويكاند نكون خارجه بحال هكا زويون. انا عجبني بزاف بعدا. المهم نشوفوا مزيان حتى لا كاليتي ديالو زوينه ورخيص. جو بونس كنت خديته بشي 85 درهم مغربيه. فوالا واحد البابيليت اللي كانت جربات اختي وقالت لي زويون وكومونديت حتى انا. فوالا هو بالشارجور جو بونس ديالو كيجي بحال هكذا. هذا الشارجور ديالو جو بونس كيجي هنا هكذا. واحد لي لونيت ها هما شفتهم عند البنت خداتهم وحتى انا كومونديتهم. غنوريهم لكم زوينين حيت انا وجهي صغير كنبغي ناخذ لي لونيت اللي يكونوا صغار ماشي كبار. فوالا هادو جو بونس بشي 42. نسيت ما قلت لكمش البابيليز كنت خديته بشي 64 درهم و بيان 69 بحال هكا. هادي لي سابور تواليت. فوالا هادي ما عقلتش على لو بري ديالها شحال. فوالا غنوريكم واحد السلسله غنجربها واش تصدق مزيان ولا. فوالا الا كنتو بغيتوني ندير لكم دي فوتو هكا على شكل فيديو ديال شاك ارتيكل هكا قولوها لي نديرها لكم في الفيديو الجاي. بيان سور هاد النوع من لي كولي هادو خاص ضروري ما نديروش معاهم الكارطون الا بغينا ندوزو ليهم واحد شويه د الوقت. غنوريكم هذا اللي عاودت غوكومونديتو مره ثانيه حيت خديت فيه دو كولور. كنت خديت فيه الكرونا وعاودت كومونديت واحد اخر في البلو. فوالا كيجي كيحمق بزاف حتى لا كاليتي ديالو زوينه بزاف. كيحمق اي وحده بغات لي ريفيرونس بغات شي انفورماسيون على هاد لي زارتيكل تقولها لي في لي كومونتير. فوالا كيجي كيحمق. انا خديته بحكم انني ما يمكنليش نلبسو على برا، خديته نلبسو غير في الدار حيت كيجي هذاك على شكل كولون. فوالا شوف كيحمق وحتى لا كاليتي واخا نورمالمون هادوما لي بري راهم ريزونابل وحتى لا كاليتي عندهم زوينه. هذا كنت خديته ب 164 164 درهم. ندوز نوريكم واحد الكومونتي كيجي كاع حتى هو غزال في اللبسه ديالو. فوالا نوريكم لو ديتاي ديالو. كومونتي كيجي بحال هكا كيجي زوين بزاف حتى لا كاليتي ديالو زوينه بزاف وما غاليش. هذا داير شي 85 ولا 89 درهم.
اللي بغى لي ريفيرونس ديال هاد لي زارتيكل يقولها لي في لي كومونتير، نعاود نقولها لكم. غنمشيو لواحد البيجامه خديتها غير للصيف، انا غير عجبتني خديتها. فوالا الشورت ديالها هذه للصيف، نعاود نكررها، حنا دابا فصل الشتاء، هذه ما يمكنش نلبسها دابا بيان سور، خديتها غير للشتاء للصيف باردون. هذا الشورت ديالها فوالا، كتجي حليلوه في اللبسه بيان سور، غادي تجي حليلوه، جربتها من قبل. غنوريكم دابا واحد لو صاك تا هو زويون كلاس. كيجي على هاد الشكل هذا، فوالا نقربو لكم. هذا كلاس حتى هو زوين بزاف وما غاليش، ما واصلش 100 درهم، ما عقلتش بالضبط شحال ولكن ما واصلش 100 درهم. دابا غنوريكم لي شوميز دو نوي. لي شوميز دو نوي نورمالمون كيكونوا غاليين، ولكن انا تصدمت في لي بري ديالهم فشي بزاف، لي بري ريزونابل. فوالا هذا كومونديتو ليا ولصاحبتي، هذا ماشي ديالي، ديال صاحبتي. انا غنوري لكم. فوالا كيجي على هذا الشكل هذا، هذا هو ديالي بيان سور، غيكون لا طاي ديالو صغيره. فوالا هو هذا ديالي، راه بحال الاخر غير لي طاي كيختلفوا. نوريكم بالداخل لو روج، انا بحالكم هذا يلا غنفتحو اول مره. فوالا حتى لا كاليتي غزاله بزاف، انا تصدمت في هذا بزاف كاع، حمقني زوين بزاف. غزال ترو ساتيسفيت والله، عجبني بزاف هذا لو روج. ما غيبان لكمش في لا فيديو، خاص نورمالمون تشوفوها كقريب، كيحمق والله خاصني غزال بزاف. وواحد خديت عاود اخر واحد شوميز دو نوي. انا كنصح البنات اللي مزوجات اللي كيبغيو لي شوميز دو نوي نورمالمون كيكونوا غاليين، كنشوفهم في ايطام في بعض لي ماغازان شويه طالعين في لي بري، ونورمالمون ماشي شي حاجه. انا شي تصدمت في لي بري ديالها بحال هكا، وشي حاجه اللي ما غاديش تلقايها بزاف. فوالا هذا كيضحك شي شويه، انا ضحكت عليه من وصلني ولكن زوين بزاف. نوريكم لو ديتاي ديالو. فوالا كاين مع هذا البوندو، كاين مع هاد لي زاكسيسوار، هذه كتجي في العنق، وبحالها جوج كيجيو في اليدين. فوالا هادو اللي كيجيو في اليدين هما هادو. وغادي تضحكوا ختامها مسك. كنوريكم واحد الحاجه اللي كتضحك بزاف، روم سيرفيس الطابليه ديالو، قلت لكم غادي تضحكوا عليه. اي فوالا هذه هي لا كوموند، وديجا درت دوزت لا كوموند الاولى. كيف قلت لكم كنت خديت هذاك لونسومبل اللي وريتكم في البلو قبيله، خديته في البوردو، عجبني بزاف، وخديت بزاف ديال لي زارتيكل ما صورتهمش حيت ديجا استعملتهم. فوالا لا كوموند كيفاش كندوزها، ماشي انا اللي كندوزها، انا غير كنصيفط لواحد صاحبتي لي زارتيكل اللي كيعجبوني، وهي اللي كدوز لا كوموند. نورمالمون باش ما تخلصش لا ليفريزون كتجمع جو بونس فوق 1300 درهم باش ما كتجيها ليفريزون غراتويت.
انا ما عارفاش لو ديتاي، ولكن لو بغيتو نسولكم على شي حاجه نسولها. ونسيت، كنت ملي كنت هابطه عندها ناخذ لا كوموند، دزت البيم شريت واحد لي ماسك بغيت نتقاسم معكم. لا زوينين، كنت ديجا جربت واحد فيهم. فوالا دابا خديت هذا زوين. لي ماسك اللي كناخذهم من البيم ديما كيتصدقوا لي زوينين، ولي بري ريزونابل، غير 21 درهم جو بونس ولا 22. وخديت هذا، انا غادي نجرب واحد فيهم اليوم. وديجا جربت واحد قبل صدق ليا زوين، ولكن ماشي نفس، ماشي خوخو ولا هذا، واحد اخر. وعندي ديجا الماسك ديالهم. وخديت هذا الماسك، هذا الكريم ديال لي بيي. فوالا اي فوالا البنات، كنتمنى نكون خفيفه ظريفه عليكم. ولا بغيتو شي انفورماسيون على شين ولا كيفاش، ولا بغيتو شي ريفيرونس ديال شي ارتيكل عجباتكم، ما تنساوش تصيفطوا ليا، ديروا دي كومونتير وتكتبوا لي غير الارتيكل اللي بغيتو تعرفوها. انا غادي نصور لكم ان فيديو ولا نوريكم لي زارتيكل ملي خديتهم ولي ريفيرونس ديالهم. المهم خليو دي كومونتير زوينين لعميتو هنايا. واخا كنقول لعميتو واخا انا كبر منها. وتهلاو في راسكم، وكنتمنى نكون خفيفه عليكم. وكنسلم على عمتي بزاف بزاف بزاف، وعلى ولدها وراجلها، وكنقول لها توحشناك بزاف بزاف بزاف، وكنبغيوك بزاف، وامتى غادي تجي عندنا ان شاء الله. وكاع الناس اللي في الغربه الله يجيبكم من والديكم على خير، والله يصبركم. هي الغربه شويه صعيبه، وحتى حنا صعيبه علينا بزاف حيت كنتوحشوكم. ونهاركم مبروك.